مرحبا بكم في حلقة جديدة من تكناف l'émission اللي تلقاو فيها كل ما هو جديد dans le monde de la technologie. Les rubriques متاعنا اللي يستانسوا بيهم chaque samedi باش يكون فيهم برشا نوفوتي. قبل ما تتفرجوا فيهم نخليوكم مع سماح. في تك نيوز اليوم باش تعرفوا جديد هواوي في تونس et le nouveau XT4 متاع فوجي فيلم. تكتشفوا معنا شكون باش يمثل تونس في الماروك في لو تورنوا انترناسيونال فيفا 20. في التك جيمنج تعرفوا شنو اللي باش يتبدل في التروازيام فيرسيون متاع واتش دوغز وليديسيون سبيسيال متاع فاينل فانتزي ريميك. لي 5 meilleurs jeux vidéo en VR يستناو فيكم في التوب 5. وبالطبيعة من غير ما ننساو الانترفيو تك الجمعة هذه مع نو دوز انفيتي بيا حسني وشهرزاد بوغاني. أول روبريك في تكناف هي اللي تخليكم على باج ومواكبين لاكتواليتي. نشوفوا مع بعضنا تك نيوز. نبداو تك نيوز نتاعنا الجمعة هذه بتونس وين تعرفنا سيت سيمين على لو تو نوفو سمارتفون دو هواوي لو Y7P. في conférence نظمت نهار 27 février في تونس, la marque chinoise n'a pas hésité encore une fois de partager ses nouvelles avec ses collaborateurs médiatiques بحضور عدد كبير من الصحفيين. Pour les curieux, un Smartband 4E sera offert مع كل réservation de l'Y7P. Ce smartphone est ultra performant avec sa configuration de caméra triple AI de 48 mégapixels ou l'appareil photo mtéo ultra large de 8 mégapixels avec un écran Full HD+, Huawei Full View massif de 6,39 pouces ou résolution de 1560 x 720. من غير ما ننساو les 4 gigaoctets de RAM ou 64 giga de stockage اللي تنجم توصل حتى ل 512 giga avec une carte micro SD. بالنسبة للسوم باش يكون 649 دينار أكاهو. Disponible en deux couleurs, je dote le Midnight Black, le classique de Huawei, et bien sûr nouveau design في الcouleur اللي هو l'Aurora Blue. 4 giga de RAM, 64 giga de stockage. Le processeur اللي فيه هو le fameux Kirin 710F avec un cadeau à l'appui sur la période de réservation au prix public conseillé de 649 dinars. Donc je rappelle, prix public conseillé du Y7P. Le nouvel hybride APS-C اللي قدمته Fujifilm cette semaine, le XT4 هو le successeur du XT3 باش يكون destiné des utilisateurs experts وتصلح معاها le plus gros défaut du précédent وهو l'absence de stabilisation du capteur ويربح زادا une meilleure autonomie et une mise au point plus rapide. clients experts متاع Fujifilm قعدوا يستناو عامين قبل ما يكتشفوا المولود الجديد. Un nouvel appareil photo hybride expert à capteur APS-C. La conception du boîtier est très proche. La marque عملت quelques précisions تخص le dispositif magnétique. والنتيجة أنه le système هو la plus efficace, mais aussi 30% plus compact et 20% plus léger. خليتها تربح un vrai atout pour la photo de nuit par exemple. برشا تحسينات عملتهم Fujifilm اللي ما نسيتش زادا les vidéastes بما أنه le nouveau boîtier permet d'enregistrer des séquences en Full HD à 240 frames par seconde. مع des nouvelles fonctions يصلحوا في le manque de contraste et de saturation des vidéos filmées en mode F-Log. سوم le nouveau XT4 باش يكون 1800 € وباش يهبط للسوق في شهر أفريل. Le créateur de l'Easter Egg le plus connu des joueurs Hazuhisa Hashimoto est mort à l'âge de 61 ans. وكان comme les fans des jeux vidéo أكيد باش تكونوا تعرفوا la suite OO BA gauche droite BA et start. Le code اللي تعمل عام 1986 lors du développement du jeu Gradius. Le créateur de ce célèbre code est donc décédé ou Konami تفاعلت بالوقت où elle a rendu hommage à son employé. Une start-up californienne a développé un système robotisé اللي ينجم يبدل لنا les pneumatiques متاع الكهرباء في un délai record. الفكرة جات لفيكتور دارولفي بعد ما قعد يستنى برشا سوايع باش العجيل متاع كرهبته يتبدلوا. من الفكرة هذه وصل باش يعمل le développement تاع Robotir en partenariat avec Mitsubishi Robotics.
L'entreprise a développé un système qui s'appuie sur des bras robotisés ينجموا ينحيوا ويركبوا العجالي متاع الكهرباء في أقل من 10 دقائق. La start-up قاعدة تتلوج باش تبيع son système sous licence à des centres de services automobiles واللي يتكلف $250,000. Le prochain smartphone gaming de Black Shark باش يكون فيه un système de rechargement atypique وين نلقاو فيه un connecteur dorsal alimenté ينجم يقوي le smartphone à une vitesse des 65 watts من غير ما يقلق la prise en main de l'appareil en pleine partie. وبعد ما خرجت لنا l'excellent Black Shark 2 العام اللي فات، العام هذا le successeur Black Shark 3 la sortie متاعو تأجلت بسبب l'épidémie de coronavirus. لكن هذا ما منعش لا مارك باش تكشف على quelques détails متاع son nouveau smartphone gaming كيما le système de chargement étonnant puisque le smartphone قبل كل شيء هو destiné aux joueurs avec un connecteur magnétique موجود من تالي باش يشارجي la batterie de 4720 mAh avec une vitesse de 65 watts معناها ينجم يوصل ل 60% شارج في ربع ساعة. حاجة أخرى تتزاد للبلاك شارك 3 وهي لا ميموار رام اللي توصل ل 16 جيجا. بقية التفاصيل باش يخرجوا officiellement le 3 mars en Chine. السبت اللي فات 10 équipes تنافسوا قدام لي كونسول في تورنوا كاليفيكاتيف 2 contre 2 باش يهزوهم au Maroc ويشاركوا في واحدة من أكبر لي كومبيتيسيون في الفيفا 20. خليوكم تشوفوا شكون اللي باش يمثل تونس في مارس. في تيك 9 اليوم نهزوكم للسيتي دو لا كولتور. السبت اللي تعدى لو 22 فيفريي صارت دورة اختيار النخبة في اختصاص فيفا 20 كاتيجوري 2 contre 2. اليوم عملنا تورنوا هو الأول من نوعه. تورنوا هذا لاختيار المنتخب الوطني في اختصاص فيفا 20 لعبة فيفا 20 في اختصاص 2 ضد 2 اللي باش يربح من الجمعيات العشرة المشاركة باش يلبس الزي الرسمي وباش يمثل تونس في لقاءات ودية أو دورة ودية باش تصير في المغرب يومي 28 و 29 مارس. الكومبيتيسيون هذه ضمت 10 جمعيات كيما ليسبيرونس سبورتيف، الكلوب افريكان، سي اس اس، جي اس كا، ستاد تونيزيان، النادي الرياضي بحمام لنف، جمعية كابير بنزرت، تي اس ا، انفيدرز سبورت تيم حمام لنف وايجلز تيم سوسة. عندنا دي جون ممبر صغار مازالوا هكايا تالونتيو يحبوا يشاركوا يحبوا يلعبوا ديما يلعبوا توسكي جيمنج يلعبوا فيفا يلعبوا لي جو الكل معروفين حاسيلو وحبوا معناها يلعبوا فيفا قالوا لنا نعملوا تيم ونحن في بعضنا معناها اقارب في الحومه كل شيء قررنا معناها بشوي بشوي ندخلوا في حاجات كيما هكا وان شاء الله معناها نوصلوا لبعيد. عندنا جوارات اخرين في نفس السيكسيون في الكبير اما معناها حكينا مع الجوارات الكل ولقينا انه احسن شوي نجموا نشاركوا به هو عاطف ومحمد علي خاطر اول كريتير انهم زوز اخوات معناها دونك فما كيمستري باهيه بيناتهم كانوا متفاهمين دونك هذا هو معناها اللي يخليهم يكونوا حاضرين اليوم وشرفوا الكبير معناها مهما كانت الريزولتا. اليوم لعبنا الدور الاول ضد نادي الرياض الصفاقسي ربحوا الاولاد في الاليف في الروتور ما قصروش يعطيهم الصحه. توا نكون ان شاء الله عندنا دوزيام تور كونتر ستاد تونيزيان. احنا نتمناو توفيق اللاعبين بالطبيعه في المرحله الاولى واللي يلعب خير صحه عليه مثل كل روح رياضيه نتمناو خويا توفيق للناس الكل. متشاركين عطاو ما عندهم جهد كبير باش يوريو مهاراتهم في اللعبه هذه برشا ستريس وهذا الكل على خاطر ليكيب اللي باش تربح elle va représenter تونس في ان tournoi international au Maroc le 28 et le 29 mars وتوا ما بقالنا باش نقولوا للإسبيرونس سبورتيف كان بون شانس في الدوره الدوليه. كانت مباراه صعيبه لاعبي ترجي التونسي معناها كانت عندهم خبره اكثر مبروك ليهم الانتصار معناها محمد علي وعاطف ما قصروش كان فما شويه ستريس اما معناها شرفوا الكبير وعملوا اللي عليهم.